ليه قاعد لحالك؟ عم تبكي؟ ليه عم تبكي؟ تكون عم تبكي مشان بنت خالك وضاح. اللي بيبكي مشان حريمة بيكون حريمة. يا حوينة تربايتي فيك. ما في حدا، وين راحوا؟ بركدن أبي تأخر بعرس نصري. أبوكي بيروح نص ساعة زمان مشان الواجب، رايح أشوفه بالمضافة. يلا وأنا حغير أواعيي. تخبرني شو كنت نايم بالمضافة؟ ايه جيتو؟ شبك مهموم؟ لا بس زعلت من وضاح شوي وارتكيت، راحت علي نومي. ليش زعلت منه؟ هو وين راح؟ ليش مو بغرفته؟ لا ماله بأوضته. شو هالحكي؟ لا قوة إلا بالله العلي العظيم. ديبو دور عليه بكل قرنة وما لقاه. وين بده يروح يعني؟ أكيد بيكون سهران عند رفقاته. رويدة الله يرضى عليكي، وضاح صار رجال وما بيخاف عليه. لسه بيقلي رجال؟ والله لو صار جد بدي ضل خاف عليه. شو كم ولد عندي أنا؟ مشان الله لا تفولي عليه موضاحة. فهميني شو صار بين اخواتك؟ أنا مالي قدرانة أحكي، احكي له لأبوكي شو صار، قلبي عم يشعل نار على أخوكي. ايه يا أبي، لما خالي أبو عبدو عرف إنه صفوان خاطب بنت أخته للبيك قام وقف العرس. يا رب يا رب يا رب رجع لي يا سالم جاه حبيبك محمد يا رب. آخ يا وضاح، لو تعرف إنه رويدة خلصت من صفوان. يا الله رويدة شو بتحبك يا وضاح. الله يجمعكم بالحلال ويفرح قلبكم يا رب. أصبحنا وأصبح الملك لله. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. الله يسعد لي صباحك مختار. أهلين أبو قاسم. بيقول المثل بالليل ما في الدومري، بس أنا شايف بهالليلة في دومري وفي مختار. يا سيدي الله يقويك ويقدرك تضوي الحارة طول عمرك إن شاء الله. عاوز شي مختار؟ سلامة عيونك. الله يتقبل سلف مختار. منا ومنكم يا سيدي، الله معك، مع السلامة. يا الله. أبو نوري، يا أبو نوري. مين؟ أنا وضاح. معلم وضاح؟ ايه ايه وضاح. يا ميت أهلا وسهلا، خير إن شاء الله. لك ابني شو جابك بهالليل؟ أبوك صار له شيء؟ لا عمي لا ما في شيء، بس أنا هيك اجى على بالي اجي على المزرعة غير جو. الطريق طويل وكله ضباع وقطاعين طرق، شلون بيبعتك أبوك بهالليل؟ بنصلي صلاة الصبح ونكسر السفرة وبعدين بنحكي. قول الله.